La marine، la marine. هذيك هي، توحشنا البلاد. وهاي يا la marine يا ودي، normal normal، كاين اللي راهم يسمعوا فينا دي. كاين les agents. دوك توعي. كي واش تقولوا، كاين وصلت لك les agents. انت اسمع، la marine تعرف مخلطة الحالة دوكا، اصبر. بالعقل برك، بالعقل بركة. كانت خاش، كان les انا نروح، ها ماهم les agents، ها ماما شوف هذيك السلطة، ها ماما. إيه، les agents، les agents، راني وليت من اسبانيا يا les agents، راني وليت من اسبانيا. واش les agents، ça va؟ Ça va. ايه تمثال، لاباس هذه؟ الله رغيبة يا خو، ما تمسخرش من l'affaire تاع labo، ما زدناش كاع بنا. والله راك تشوف صاحبي الدنيا كي تدور. لا دوارة يا خو، على بالك la marine قريب حكمونا، وسقسي ياسين يقول لك. مورانا مورانا. على بالك الحية مستعجب هنايا، هيا نعطوه، هيا يركب ركب. هاي روحوا الفيلا، روحوا الفيلا تاعي، روحوا la base. اصبر خلي. مريقلة مريقلة تمثال. اركبوا اركبوا l'équipe. صح كاع كي جات تمثال. مازال les agents واحد اخرين في الفيلا، ياك وصيتك عليهم. يا دي مريقلة، كلش راهي فارية، وش بيك؟ اه يا bien. واش الحالة التمساح؟ كاش جديد؟ كاش affaire؟ كاش؟ لا غير يا خويا كي نقول لك، وش نقول لك خو، انا شوف دوكا انا حنولي نحكم السوق السوداء، يعني انا حنولي مافيا سوق السوداء، انا ال boss تاعها يا خويا. الله يربح، كي تجيني affaire نعيط لكم، جيب ال groupe تاعك ونصدمو مع ال groupe تاعي، مريقله؟ مريقلة مريقلة التمساح، بصراحة مستعجب بانا كاين واحد الناس قاضيين، على بالك. على بالي، بصح خسارة عليك، نصفوهم ان شاء الله. راهي عليك تمساح، الحاجة راهي عليك دروك. هذه هي الهضرة. هما les agents كاينين. مرحبا بك، مرحبا بك في الفيلا تاعي. Oui les agents. واش les agents؟ السلام عليكم، واش راك؟ وهذه غيبة على الفيلا تمساح. تمساح، نعرفك بهذه les gardes secteur، وكاين هذا garde تاعها. انا ما نساش. بريقل، الله يبارك الله يبارك، ديقة توسوسنا لك يا خو. تقاطع تقاطع علينا كل شيء. OK، دقاقة دقاقة، ماشي مو دقيقة. لا. وهنا خوتي l'équipe صرا مشكل في ال serveur، ما كملنا لكمش. هيا سمحوا لنا l'équipe واتهلاو في روحتكم. غدا ان شاء الله او ورا غدا ندير لكم فيديو و peace.